هيك مزبوط. ليش عم تبعد المي عندك؟ لازم تتلقيها هيك. هيك؟ okay. الناس قدرة على الفرح. فالبؤس مش مشكلة، فينا نكون سعيدين حتى لو كنا فقراء. والصورة بتحكي عن هذا الموضوع.